السلام عليكم لا فامي، مرحبا بكم في نوفيل فيديو. الفيديو ديال اليوم قبل ما نبداوها ميرسي بوكو على السيبور ديالكم، ميرسي بوكو على التفاعل ديالكم في لا ديرنيير فيديو اي ميم سور انستغرام بور الناس اللي معايا سور انستغرام. بوغ هاد لاشين هادي قربنا نكملو 500 ابوني، دونك بوكوا با نكملوها بهاد لا فيديو هادي، وان شاء الله ندوزو لواحد ليطاب لي جديده في هاد لاشين ديالنا. الو دونك ان بتي لايك، وإلا عجبتك لا فيديو كملها حتى للاخر، اي ما تنساش ابونا كوم سا يوصلك الجديد ان شاء الله. دونك الانبوكسينغ ديال اليوم قبل ما ندخلو فيه ولا قبل ما نقول لكم اشنو جبنا، نهضر لكم شويه على ليكليراج. علاش ليكليراج هي اهم حاجه عند اي واحد كيدير يوتيوب، بو امبورط كدير ميكاب، كدير جو سي با الكونتوني اللي كيدير اي واحد، مي سي تري امبورطون. علاش؟ حيت تقدر تقول لي بون بغيت نصور فيديو غادي نجلس غير في الدار نحل الشرجم، البوله ديال الشومبر، البوله ديال هادي سي اكسبتابل. مي ايماجين معايا بارفو بغيتي تصور فيديو مع 6 العشيه، دونك صورتي واحد الساعه ابخي طاحت لا، دونك غادي تكون اوبليجي تسنى حتى الغد ليه باش تكمل الفيديو ديالك. اي اون سي جامي الجو ديال غدا كيفاش غادي يكون، واش كاينه الشمس، واش كاينه الشتا، واش الجو مغيم. دونك هادشي غادي امباكتي اول حاجه الورك فلو ديالك، يعني السرعه باش تخدم بها انت لي فيديو ديالك سور يوتيوب، اي غادي امباكتي حتى الكاليتي ديال الفيديو ديالك. دونك حيت الا تبدل الجو خصك تبدل بزاف ديال البارامتراج في الكاميرا ديالك، هادشي يقدر يخلي الكاليتي سوا طيح سوا تهبط سوا تنزل، سا ديبون لا سيتوياسيون اللي انت فيها. داكشي علاش 99% ديال لي فيلم ميكر ولا ديال الناس اللي خدامين في يوتيوب في السيت اب اللي كيصوروا فيه عندهم دي سورس دو لوميير، صافي دي سوفت بوكس ولا دي موندارين، عندهم اي حاجه ممكن تخليه يصور في الوقت اللي بغا، في لي كونديسيون اللي بغا، في لو مومون اللي بغا. اي من واحد لو كوتي اخر ليكليراج كيخليك تزيد في الكاليتي ديال لي فيديو ديالك. واخا تكون كتصور بالتليفون، الا كان عندك دي سورس دو لوميير اللي هما فيابل، يعني تقدر تصور بهم الوقت اللي بغيتي ولا تقدر تخدم الوقت اللي بغيتي، كتزيد في الكاليتي ديالك. اي بيان سور الناس اللي كيفهموا شويه، الا كان عندك الضوء بزاف كتقدر تهبط الايزو، الا هبطنا الايزو صافي راه حنا طلعنا في الكاليتي ديال لا فيديو. قبل ما نبداو الانبوكسينغ بغيت نقول لكم بلي هاد لا فيديو هادي ماشي شي فيديو اللي سبونسوريزي، هادشي خديتو بفلوسي. دونك الا كانت شي حاجه ما عجبتنيش ولا شي حاجه اللي عجبتني غادي نقولها بلا حتى شي دافع ديال الخوف ولا بلا حتى شي دافع ديال انني نخلص في هاد لا فيديو ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ دابا غنخدمو ترميل. دونك كيف ما قلت لكم اول حاجه ما عجبتنيش هو لومبالاج، الطريقه باش هادشي مونبالي ما عجبتنيش. كان داكشي ملوي في واحد الخنشه، واحد الصورة حطها لكم هنايا، صراحه ما عجبنيش الطريقه ديال لومبالاج. ملي حليت ديك الخنشه لقيت كلشي مقطع، الكرطونات مقطعين. جو سي با واش لا فوت ديال ليفرور ولا لا فوت ديال الفوندور، ليسونسيال هو يكون داكشي اللي داخل مزيان. دونك هاد السكوتش الاحمر كامل انا اللي درتو، لقيت في لابوست وقت نص ساعه كنقاد في هادشي باش يتجمع ليا بحال هكا، كوم سا نقدر نجيبو للدار. دونك غادي نبداو، كاينين 1 2 3 4 5 ديال لي كارطون ولا 5 ديال لعيبات اونبالي، غادي نحلو كل وحده فيهم وغادي نشوفو اشنو فيهم. دونك غادي نبداو دونك هاد لي كارطون وغاديين جو بونس غادي تكون فيهم نفس الحاجه، غنحلو وحده باش نشوفو داكشي الاخر. دونك اول حاجه كتجي في هاد لي كارطون ثلاثه اللي بايدين هما الرجلين ديال لي سوفت بوكس. دونك باش نوريكم باش تكون عندكم ديجا اون ايدي، غنحط لكم التصويره ديال هادشي اللي خديت دابا باش تعرفوا كيفاش غادي يجي داكشي في الاخر. دونك رجلين جو بونس الالومنيوم، دونك كاليتي اللي زوينه، الالومنيوم ما كيتصدى ما كيتهرس حتى شي حاجه باش تدوم لك في الدار، سي تري بيان. دونك هادو هما خلاص. غادي نشوفوا بعدا كلشي في التايم لابس ديال المونتاج. دابا غنحلو غير لي كارطون باش نشوفوا شنو فيهم بشويه بشويه. حتى هما بيسكو كاينين ثلاثه ديال لي سوفت بوكس، دونك غادي يكونوا ثلاثه ديال لي تري. دونك
ثالث رابع حاجه من بعد لي كارطون بلون اللي شفنا كلهم دي تريكي. نشوفوا هذا السيف ديال الكاتانا. دونك هادي ما عرفتش السميه ديالها بالضبط، مي هادي هي ديال الجيراف، ديال السوفت بوكس ديال الجيراف الطويله. اي دابا غندوزو جو بونس داكشي اللي هو فريمون اسونسيال. غنبرد بشويه حيت في لا فيديو الاخرى درنا طرونشور رجال وقصت الكرسي قطعتو. دونك داكشي بشويه كما قلت لكم لومباراج جا شويه مريض، دونك شي كيعصب. بقاو لي زيليمون ديال لي 3 سوفت بوكس فيهم العباد اللي فين كيداروا البولات، فيهم لي سوفت بوكس نيت. غادي نشوفوا شنو كاين بالواحد بالواحد. هنا كاينين دو ديال لي كارطون بلون في البيض، شوفوا هادشي بشويه. دونك جو بونس هادي غتكون بحال هادي. خلينا نشوفوا شنو فيهم. فوالا هادو هما فين كيداروا لي لومب بخمسه. تقدر دير جوج، تقدر دير ثلاثه، تقدر دير خمسه على حساب انت شنو بغيتي. كاينين دي سوفت بوكس رخص من هادو ديال 4، كاينين دي سوفت بوكس رخص منهم ديال 1. مي انا صراحه جو كونساي تاخذوا ديال 5 حيت كيكون فيهم الضوء اللي هو مزيان. دونك كيف ما قلنا هادي فيها 5، هادي بحالها بيان سور غادي يكونوا جابوا فيها 5. دونك هاد جوج باقا خاصنا وحده ديال الجيراف ديال الفوقانيه. الملاحظه الاولى ما كاينش ان غيد دانستالاسيون، ما كاينش مينيو اللي غادي تشوف وتتبع. دونك هادشي غادي يكون شويه صعيب. انا عمرني درت لهم المونتاج، عمرني جمعت هادشي، مي غادي نمشيو معاهم شويه بشويه. هادي هي الساند باغ، غادي نوريكم حتى هي ليوتيليتي ديالها ابخي. ساند باغ يعني كتستعملها بالرمله. هادو دي بريز d'alimentation ديال هادو جو بونس ديال هادي جو سي با ديالاش. كاينه اون نوت خايا. ان ساك دو ترونسبور. دابا كنتي غتحول ولا كنتي غتمشي لشي بلاصه تقدر ديرهم تجمعهم في هاد الصاك. مزيان يكون عندك صاك ديال شي حاجه ديال الماتيريال، يعني كتعرف كيفاش اونفالي، كتعرف كيفاش تجمعو. كوم سا الا كنتي مسافر، الا كنتي غادي تخدم شي بلاصه اخرى، كنتي غتحول من الدار اللي انت فيها، كيكون داكشي مجموع، داكشي في بلاصتو، ما غاديش تخاف. هنايا شنو هي هادي؟ جو بونس هذا هو دونك هادو هما لي سوفت بوكس. كاينين هنايا 3 بلا ما نحلوهم كاملين، نحلو وحده. ما نطولش عليكم بزاف، ندوزو ليطاب ديال لومبالاج وندوزو ديال المونتاج ونشوفو كلشي كيفاش غادي يكون. بيان سور كيجيو معاهم هاد اللعيبات هادو بحال السيل ديال لي طونط ديال البحر. ملي كتبغي دير اون طونط ديال البحر خاصك بحال هادو. بون غتشوفو كلشي في المونتاج دابا. 1 2 3.
كما شفتوا في لا فيديو درنا جوج ديال لي سوفت بوكس اللي هما بحال اي غير باش نقول لكم دابا راه غير يلاه 3 لومب اللي دير 3 لمبات اللي دير، يعني الا درتي 5 غادي يكون فرق كبير عاوتاني. كيف ما قلنا كل ما كان الضوء بزاف كنهبطوا الايزو ديال الكاميرا ديالنا كوم صار كاليتي كتزيد يكون واحد لو لوك اللي هو دراماتيك ولا سينيماتيك. دونك درنا دابا جوج، بقات لينا وحده اللي سميتها سي ستاند ولا جيراف، يعني سوفت بوكس جيراف. غادي نشوفوها دابا بوحدها كيفاش كتركب، ندوزو للتايم لابس ونرجعو مورا التايم لابس. بقات لينا الساند باك هي هادي. علاش غادي نديروها؟ انا غادي نوريكم دابا. ملي كطول هاد الجيراف، علاش سميتها جيراف؟ حيت تقدر تطولها بزاف، غتنفعك في لا فوتوغرافي ديال لي برودوي بيان سور، مي تقدر تنفعك بزاف ديال الحوايج ابخي على حساب السيت اب ديالك، على حساب فين كتصور، على حساب شنو غادي تصور. كتعمرها بالرمله اللي كتجيبها كتاكروشيها هنايا. كوم سا باش تبالونسي الجيراف ديالك وما تبقاش تلعب، يعني ما يبانش عندك الظل في البرودوي اللي غادي تصور ولا كنتي غتصور فيديو، اي بيان سور باش ما طيحش. دونك هادي كتهز بوله وحده، دونك خاص شي بوله تكون شويه فورت بويسونت. هادو كيهزو خمسه في خمسه، دونك غادي في الطوطال 5 و5 10 11 البوله. انا دابا غير ثلاثه وحده هنايا غير باش نوريكم بيان سور، مي واخا غادي ناخذ 5 ديال البولات وغادي تشوفوا كيفاش غادي تولي كاليتي في الفيديو الجاي. غادي تبان لكم فريمون الفرق في الفيديو الجاي. انا الصراحه فاجاتني الكاليتي بزاف. علاش؟ ما كنتش كنتسنى ان هادشي غادي يكون من الالومنيوم، كنت كنتسنى غادي يكون غير بلاستيك ولا شي حاجه اللي غتكون فريمون رخيصه وغتهرس مع الوقت. ديجا يعني الالومنيوم شي حاجه اللي هي ديورابل، ما كتصداش وخفيف وماشي شي حاجه اللي ثقيله، نقدر نهز بحال هكا. الكاليتي ديال داكشي زوين بزاف. كيف ما قلت لكم كان من الاحسن يكون واحد الجيد ديتيليزاسيون، مي ما جانيش داكشي صراحه صعيب بزاف. باش تعرفوا كيفاش كتخدم هاد الجيراف هادي دوزو عندي الانستغرام. غدا ان شاء الله من ورا ما غتلاحظ لا فيديو هادي غادي نصوروا شي برودوي وغادي نوريكم الفرق بين الضوء عادي وما بين الضوء ديال هاد الجيراف هادي. هاد لي دو غنخدم بهم جوج في الفيديو ديال اليوتيوب، اي كوم سا غادي تزاد الكاليتي، غادي تشوفوا لا ديفيرونس السيمانه الجايه في لي فيديو. غادي تعرفوا بان فريمون شي حاجه اللي كتستاهل وخاصها تكون عند اي واحد كيدير لي فيديو سير يوتيوب. دونك اللي بغى يعرف بليس دانفورماسيون، لي زانفورماسيون ديال السيد معنا خديناهم راه كاين في كازا يحيى ويشوب، غادي تلقاو لي زانفورماسيون ديالو كاملين. قلت لكم في البدايه ديال الفيديو انا هادشي ماشي سبونسوريزي، يعني هادشي خلصتو، اي كون ما عجبتني شي حاجه بور دو فري غادي نهضر عليها بلا ما نخاف. حتى المعامله ديال السيد تبارك الله معامله اللي واعره بزاف. كنهضروا ديما سير واتساب، كيسولني واش داكشي مزيان، واش داكشي خدام مزيان، واش حصلت في شي حاجه بيان سور. مي الحمد لله ما حصلت حتى شي حاجه. الكرسي اللي حصلت فيه حيت كان شويه صعيب، مي هادشي راه الدومين ديالي دونك كنعرف ليه مزيان. دونك دابا خصني غير نعمر الساند باك، نحط هادو في البلايص اللي غادي نخدمهم غادي يبقاو ديما فيكس. لا كونفينيون الوحيد هو هادشي يقدر ياخذ لك شويه ديال ليسباس بيسكو دوك لي ستاند شويه كبار، دونك يقدر ياخذ لك شي ليسباس الا ما كانش عندك فين تصور. سينون كاينين بزاف ديال لي زوطخ شوا، كاينين لي رينغ لايت، كاينين دي سوفت بوكس اللي هما كبار، مي دو بريفيرونس هادو باش كيبدا الانسان، حيت رينغ لايت بارفو ماشي يكون سوفت، يعني تيكون قاصح على الوجه وما مزيانش حتى العين الا ما كانش واحد رينغ لايت هي بروفيسيونيل. دونك لي سوفت بوكس
كبدايه مزيانين لاي واحد كيدير يوتيوب. دخلوا عند السيد سولوا على البري، سولوا على لي برودوي الاخرين، كيدير اي حاجه عندها علاقه بالفوتوغرافي، لي كاميرا بيان سور، لي ميكروفون، اي حاجه بغيتو غادي تلقاوها عنده. دونك نتلاقاو ان شاء الله لا سيمين بروشين في نوفيل فيديو. اي كيف ما قلت لكم الى عجبتكم لا فيديو بغينا نكملوا 500 ابوني بهذا الفيديو ان شاء الله. خليت لكم الراحه، تهلاو في راسكم.